جاي بده يتقدم، هي حرامي. ابو حاتيم تعال تعال بسألك سؤال، هلا شو رأيك بعصام ومعتز؟ عصام ومعتز زينة شباب الحارة. معتز تعال تعال، انا عم بيقول لي اخونا ابو حاتم انه انت واخوك عصام زينة شباب الحارة، صحيح؟ بعرف هذا الحكي، يعني انت هلا عامل لي حالك القبضاي ما بعرف شلون اصحاب شلمونتك والى ما هنالك، يعني اخوك عصام لحق لي نسوان الحارة بده يتجوز، بعرف هذا الحكي انا ولو. ليك الحكي هذا ولا؟ ايه حبيبي ايه هذا الحكي لإلك، ومو بس لإلك، إلك وللي بشد على ايدك كمان. تعال لك شوي، تعال لك تعال شوي، تعال. عم بتضربني الي؟ عم بتضرب ابو العز؟ ايه وبكسر راسك وراس اللي اكبر منك كمان، فهمان؟ حاضر. ايه تمام هيك، يلا كل واحد منكم يا شباب على شغله. ابو حاتم كاسة شاي بعد اذنك. جاي.